اسمع الصيبية الضيم، دخيل الله، خاف عوف الرجل مخاطر الكعبة، وباكر عقب احنا ميتين، ايش باطل يذبين عم يا رجيم يا هجيم، بس بعد. مع احترامي جميع الدواليب، خلي قلبهم ساحبات احسن لهم. حلب دندن دخيل الكعبة، مو عسل، عسل طبيعي. انت وحيد اخي، ما عندك شيء تسوي بالحياه. اكو اختراع اسمه قهوه يقعدون بيه العالم يلعبون دومنا. فيسبوك الناس تقضي بيه وقت، استعمله وتعال اغلط علي، انا قابل، ما يخالف. تعال اكتب لي تاج راسك حسنيد السنيد، صح تضحك بس ما يخالف. والله ماكو هيك عسل، عسل يونس، دخيل احنا كله عبط. ماكو سكسوكه بالعالم نص ابيض نص اسود هيك. جدو، من أكثر واحد تحبه بين حفيدانك؟ أحفادك. إيه، أحفادك يعني. منهم؟ كلهم، لا واحد، يعني كلهم. لارا لو جود؟ والله العظيم موتتني ماسك خشاب. فرق الطماطة والقطن شنو؟ فرق الطماطة والقطن شنو؟ عيوني انت، الطماطة تقطن بس القطن ما يطمط.